وانا اكد لك، ترى احنا، انا قلتها وبعد اقولها وارددها ونظل ندق على نفسنا، ترى كيفما تكونوا يولى عليكم، حتى احنا لا نظلم الناس. الله سبحانه وتعالى شلون ما تكونون يولي عليكم. احنا نراجع ارواحنا، ترى احنا رادنا اذا نريد نصلح كون نصلح من الداخل، اما نبقى ننظر انا وياك وبالتالي الحال على ما هو عليه. يا سيدي، الان انا وياك اذا نريد نبيع نفط، ايش كم واحد بيكم استلم نفط طلع بيه ماي؟ مو وتلفت الفتائل والمدافئ، وأنا بحاجتها اخلي بيه ماي حتى يربح له فلسين زايدات. ايش كم واحد يصيد سمك بالكهرباء يقتل الاحياء المائيه؟ وهذه بيئه. تعرف العلماء الان، ولو احنا البيئة ما شاء الله.